السلام عليكم شباب، شلونكم؟ زينين؟ شلونكم؟ ان شاء الله بخير. وياكم اخوكم كرار. شباب، طبعا هاي قناتي جديدة. طبعا هذا احب ارحبكم، هلا وهلا. احب ارحب بكم في قناتي الجديدة اللي هي تنشر على الالعاب وعلى ماينكرافت ومثل ما تشوفون وكلاش وماريو، يعني تشبه لعبة اقاريو، كثير من الالعاب. وان شاء الله راح انزل لعبة مودرن كومبات على جهاز الثاني طبعا، بس الجهاز الثاني ما يصور. بس يعني هذه شباب، اتمنى الاشتراك بقناتي هذه الجديدة. طبعا قناة هي جديدة، طبعا هذا اول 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 فيديو بيها. ان شاء الله تعجبكم، وان شاء الله على رضاكم، وان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو، وان شاء الله تعجبكم القناة، وان شاء الله نبدي من باكر على سلاسل يعني ماينكرافت وكلاش ولعبة هاي تشبه قاريو. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كان معكم اخوكم كرار العراقي او كرار جيم اوفر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.